يلا حبيبي. ايدي قولي لي شنو المفاجأة؟ ممنوع تفتح عينك الا انا اقول لك. اوه يلا وصلت لو لا؟ لا بعد تعال. وين؟ تعال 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 تعال. وصلنا لو بعد؟ لا حبيبي بعد. ها؟ لا بس من. وين؟ يلا يلا تعال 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 بعد شوي بعد شوي بعد شوي بعد شوي. يلا فتح عينك. هاي شنو هالمفاجأة الحلوة هذه؟ كل عام وانت بخير حبيبي، ولو اعرف كل الزين انت ناسي هذا اليوم. دقيقة دقيقة دقيقة، وقبل ما تسئين الضنبية غمض عيونك. اغمض؟ ايه غمضي. غمضت. ها فتح؟ لا افتح يا سمسم. حتى لا تقولين ناسي. حبيبي كل عام وانت بألف خير حبيبتي. فدوى عمرك الله يخليك الي يا حبيبي. تدري حبيبي انا عبالي انت ناسي هذا اليوم. معقولة؟ شلون انسى احلى يوم بحياتي واحلى بنية عرفتها ورحت خطبتها وابوها منطاني اياها وقمت اعاني وابكي. وش العاني القلب مثل ما انت تسميه، وابويا ما قبل ولا ما امي كان اصلا ما تزوجنا. اسراء كافي رومانسية. كيك، اريد الكيك، الكيك وين الكيك؟ نوفل حبيبي احنا شو اتفقنا؟ مو قلنا نسوي رجيم ونقلل من الحلويات. لقمة واحد بس واحد. قطعه بس واحد. يلا يلا بس اول مرة خلينا نقص الكيكه. يلا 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 حياتي. هوبا. شوف ايش نسي انا باعي. شنو؟ ادري غير مطفي الشموع. اي والله صدق. جدو ما تقول ليش عاجبك بهاي الاغاني؟ اسمع اغاني جديدة شوية تطور. جدو كل شيء بوقته حلو، هاي الاغاني اني اسمعها واحبها من كنت بقدك. يعني معقولة من كنت بقدي تسمع هيك اغاني؟ طبعا، والى هسه اسمعها واحبها. زيد انزل زيد. روح جدو امك تصيح لك. طبعا هاي كل ما اصعد يمك لازم تصيحني. ما يخالف جدو، امك لازم تسمع كلامها. روح شوفها روح. نجمة تمنيتك عايشة وتشوفين حفيدك صار رجال. يا جاوي فوق صار ساعة نمشي، شو وقت راح نوصل يا عيني؟ تستعجل على رزقك، هسه نوصل وتشوف الحب مالتي. اقول لك تشوف الطير الزاجل شلون يضرب دقلات. اقول لك انت تحبها طوخ؟ طوخ شنو؟ طوخ ونص. هلا هلا عيني، بس انت ذوقك باللبس عرفنا، يعني اصفر واصفر، اخضر واخضر، احمر واحمر، قول لي ذوقك بالحب شلونه؟ هسه تشوفه للحب، هسه تشوفه من نوصل بيتهم ايه؟ راح نوقف ايه؟ وهي من تطلع الحلوة. طب وقع بعينها؟ بعينها اخبط الخشم هذا. لا شنو؟ لك لا، من تطلع الحلوة اعطيك الرسالة تروح توديني اياها، okay؟ وزين ليش ما انت تودي رسالة؟ مو على مود اختها تدز الرسالة بيدك. اختها؟ إيه؟ لا دوسلها دوسلها. استعجلي. يميل الساعة واحدة حبيبي، أنا واحدة حبيبي. يا حقيقي حبوب، قد قاسي قلبه، يا يما أنا حبوب، قد قاسي قلبه، يا راسي أنا وديت أما راسي.